عايزة تعرفي مواصفات كيكة الشوكولاتة اللذيذة دي اللي بصوص الشوكولاتة وعايزة تعرفي تعمليها ازاي؟ تعالي اقولك نعملها ازاي بطريقة سهلة وبسيطة ولذيذة جدا، وتقدري تجيبي المكونات بتاعتها من اي مكان. بس الاول ما تنسيش تتابعينا على قناتنا قناة تيسير ابو دهب، وتفعلي جرس الاشتراك عشان يوصلك كل جديد على قناتنا. اول حاجة هبتدي اجهز الكريمة. هضيف كوباية الا ربع من السكر في حلة أو في بولة زي ما تحبي، وابتدي أضيف عليهم 4 معالق كبار من الكاكاو الخام، وهضيف معلقتين كبار من النشا، و3 معالق كبار من الدقيق، وهكون مجهزة 3 كوبايات من الحليب هضيفهم على الخليط بالشكل ده. بعد كده هبتدي أقلبهم على البارد، وبعد كده هبتدي أرفعها على النار. ابتدي أقلب كويس جدا لحد ما المكونات تدوب مع بعضها. بعد كده هقلبها لمدة دقيقة على النار. بعد كده هضيف معلقة صغيرة من الفانيليا، وهضيف 3 مكعبات من الزبدة بالشكل ده، وابتدي أقلبها كويس لحد ما القوام يبقى معايا كريمي وابتدي يغلي معايا. خلاص كده بقت تمام وجاهزة معايا. هشيلها من على النار لأن هي كده بقت خلاص تمام. هبتدي أضيفها في بولة. هضيف الكريمة اللي أنا عملتها دي في بولة، وابتدي أغطيها بكيس عشان ما تعملش قشرة أو تنشف معايا، وابتدي أشيلها في التلاجة لحد ما تبرد خالص. بعد كده هبتدي أجهز عشان أعمل الكيك. هجيب 1.5 كوباية من الدقيق المنخول. هبتدي أضيف عليه 3 معالق كبار من الكاكاو الخام بالشكل ده. بعد كده هبتدي أضيف معلقة كبيرة من البيكنج باودر. بعد كده هبتدي أنخلهم كويس بالشكل ده. وهكون مجهزة رشة ملح صغيرة خالص. بعد كده هبتدي أقلب كويس عشان المكونات تمتزج مع بعضها بالشكل ده. بعد كده هبتدي أسيبها على جنب، وهبتدي أجيب بولة هضيف فيها 1 كوباية من السكر، وهضيف عليها 3 بيضات بدرجة حرارة المطبخ بالشكل ده، وهضيف ربع معلقة صغيرة من الفانيليا، وابتدي أضربهم بالمضرب كويس جدا لحد ما القوام يبقى كريمي. وانتي كمان هتلاحظي اللون لما يتغير كده بقت جاهزة معايا وبقت كريمي. أول ما تبقى كريمي هبتدي أضيف نص كوباية من الزيت بس بالتدريج وأنا بقلب، يعني هتضيفي حبة حبة وتبتدي تقلبي لمدة دقيقة، وبعد كده هتبتدي تضيفي الباقي. بعد كده برضو هبتدي أضيف 1.25 كوباية من الحليب بس بالتدريج مع التقليب بالشكل اللي انتي شايفاه ده. هضيف بقية الكمية وابتدي أقلب كمان لمدة دقيقة مع استمرار التقليب بالشكل اللي انتي شايفاه ده. كده خلاص خلصنا تقليب. ابتدي أشيل الجوانب معايا، والمعلقة دي هتساعدك جدا. بعد كده هضيف المكونات الجافة على مرحلتين بس برضو مع التقليب المستمر. ضفت أول جزء أو أول كمية، قلبت كويس. بعد كده هبتدي أضيف الكمية التانية لأن أنا ضفتها قسمتها على مرحلتين عشان أعرف أقلبها. بعد كده هستمر في التقليب لمدة دقيقتين بالشكل اللي انتي شايفاه ده. كده خلاص بقت جاهزة معايا وبقت كريمي كده. بعد ما قلبتها كويس كده خلاص بقت جاهزة معايا. بعد كده هبتدي أجمع الكيك. هجيب صينية وابتدي أدهن فيها شوية من الزيت وأوزعها بالفرشة بالشكل اللي انتي شايفاه ده. هتعمل معاكي نتيجة كويسة بصراحة. الفرشة دي هتقدري توزعي بيها كويس جدا. بعد كده هتبتدي تضيفي رشة من الدقيق، وتبتدي تحركي الصينية بالشكل ده عشان الدقيق يتوزع في جميع الجوانب. وبعد كده هتبتدي تضيفي الخليط اللي احنا عملناه من شوية بالشكل ده. تبتدي توزعيه في كل الجوانب، وبعد كده تبتدي تفرغيها من الهواء بالشكل اللي انت شايفاه ده. بعد كده هبتدي ادخلها الفرن. هكون مسخناه اصلا قبل كده، بس الفرن هخليه شغال من تحت بس
لمدة 40 دقيقة. بعد ما استوت هتبتدي أطلعها من الفرن، وبعد ما تبرد تماما هبتدي أسقيها كده بكوباية من اللبن أو نص كوباية من اللبن، وابتدي أوزعها كده واسيبها 5 دقايق لحد ما تتشرب. وبعد كده هرجع للكريمة بعد ما بردت معايا خالص عشان أضربها بالمضرب بالشكل ده. المضرب ده هيسهل معاكي كتير بصراحة، يعني لازم يكون موجود عندك في البيت أصلا. بعد كده هبتدي أضيف باكت الكريم شانتيه 45 جرام تقريبا، وابتدي أقلبهم لمدة دقيقتين. وطبعا المضرب مهم جدا معاكي في المطبخ عشان يساعدك في حاجات كتير جدا. بعد كده هوقف تقليب عشان أشيل اللي في الجوانب ده، عشان ما يبقاش جزء فيه كريم شانتيه وجزء ما فيهوش، لا تبقى المكونات كلها مخلوطة مع بعضها. بعد كده هبتدي أكمل تقليب تاني بالشكل ده، وكده الخليط بقى جاهز معايا تمام جدا. هبتدي أضيفه على الكيك. هبتدي أجيب الكيك وأضيف عليه الخليط اللي أنا عملته ده، وأوزعه بشكل متساوي بالشكل ده. عندك بقى حاجة سيليكون أو عندك سكينة بالشكل اللي انتي هتشوفيه ده، يعني أي حاجة تبتدي تعملي بيها تساوي السطح ده. بعد كده هبتدي أضيفها في التلاجة من ساعة لساعتين، وبعد ما يعدي الساعتين هبتدي أطلعها من التلاجة وابتدي أبشر عليها شوكولاتة مبشورة بالشكل ده. هتبقى شوكولاتة جاهزة وأنا أبشرها، يعني ده أحسن، تجيبيها معاكي وتبشريها بالمبشرة المخصصة ليها بالشكل ده، وتبتدي توزعيها في كل الجوانب. وبعد كده تبتدي تقطعيها قطع متساوية بالشكل ده. عايزة بقى تبتدي تقدميها معاها حاجات عصاير فريش، عايزة تقدمي معاها تشربي معاها شاي بحليب، اللي تحبيه. يعني بصراحة مفيش ألذ ولا أطعم من كيكة الشوكولاتة بتاعت النهاردة، هشة وجميلة ولذيذة، كلها تشوكلت ولذيذة وحلوة قوي ومفيدة. وما يعني ممكن تبوظي الدايت كده مرة وتجربي تاكليها وتعمليها، هتبقى لذيذة معاكي. واتمنى تكون الوصفة عجبتك، وتابعينا عشان يوصلك كل جديد، وتابعي قناتنا قناة تيسير أبو دهب عشان تشوفي كل فيديوهاتنا.